اللهم أعطنا خير ما تعطي السائلين، واجمع لنا صلاح الدنيا والدين. اللهم زدنا نورا في القلب، وضياء في الوجه، وسعة في الرزق، ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع أهلي وجميع المسلمين وجميع المستمعين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم أعطنا خير ما تعطي السائلين، واجمع لنا صلاح الدنيا والدين. اللهم زدنا نورا في القلب، وضياء في الوجه، وسعة في الرزق، ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع أهلي وجميع المسلمين وجميع المستمعين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى